واش درت كاطو في عرسي part 1. تبعوا الفيديو. شوفوا انا درت عشاء سما باينة راح ندير حاجات معسلين. الحاجة الاولى اللي جات في بالي هي ميني كنافه، على بالي كاع يحبوها وتجي بنينه وعلى بالي الحبة يكملوها. اروح نمد لكم المقادير ونوري لكم كيفاش درتها وكيفاش نظمت في وقتي. الحاجة الاولى، شوفوا عندكم paquet هدايا تاع القطايف اللي يجي هكذا شوية كبير، انا ما نشريهم في Alger Centre، يتباعوا جدد هايلين. ال paquet هدايا يدير لكم 24 حبه سوا سوا. اذا كانت الصغيرة، كاين اللي يبيعوهم صغار، دير لكم اقل. هي تبداو تخدموا بال quantité باش القطايف تاعكم ما تنشف لكمش وتمتم تكملوا. سهلة يعني، اختيار مليح وتقدروا تعتمدوها كمشروع. تحكموا القطايف تاعكم، تفتحوها مليح وتقطعوها باش ما تجيكمش الحبة متنشفه. هذا ال paquet درت له 2 مغارف سكر ناعم sucre glace، خلطتها دخلتها في بعضها وزدت لهم حوالي 2 ملاعق كبار مذوبين تاع السمن، يكون دايب وشوية بارد، ونزيد ندخلها مليح. نجيبوا هادوما les moules هادوما اللي ديروا فيهم les tartes والاخر، هادوما اللي نديروا فيهم الكنافه، ندهنهم بالسمن. ودوكا نبدا ندير الكنافه، ندير ونخلي حفره في الوسط، ندير كمية نخلي حفره في الوسط. هنا عندي مكسرات concassées، انا درت اللوز ودرت الجوز بقشورهم، نحمصهم شوية ونكسرهم، ما ندير لهم والو، لا سكر لا والو. نعمر في الداخل واحد المغرف كبيرة ولا زوج، نزيد ندير لها من الفوق الكنافه ونعبزها مليح. كاين بزاف اللي ما يعبزوهاش وما يزيروهاش، تجي الحبة متنشفه. نزيد ندهنها بالسمن وندخلها طيب على 180 درجه وتتحمر. كي طيب لي، هي تبدا طيب بالحبيبات، نجبد الحبة اللي طيب ندير لها مغرفه عسل باردة، يعني ميني كنافه تاعنا سخونة والعسيله تكون باردة وتكون ثقيلة شوية. نديرو مغرفه مغرفه، نخلوها تبرد، نديموليوها. ودوكا باش نزين راح نستعمل ال fourrage تاع ال pistache تاع la marque Gusto. شوفوا الغني عن التعريف، بزاف بنين. انا لحد الان هذا هو اللي يعجبني بزاف في ال marché، يعني ماشي حلو، فيه 20% pistache، يحمر لكم وجهكم. شوفوا اللي يديروا مشاريع اشروا بيدونه كبيرة تخرجوا فيها، واللي يخدموا لكم في الدار كاينين باطه صغيرة تتباع، سما نتوما شروا على حسابكم. كيما انا كمية 200 حبه، 3 poches معمرين كيما شفتوهم في الفيديو، داروا لي 200 حبه سوا سوا. زينتها كاع يتك من الفوق بال fourrage ودوكا نبدا نعمرها. تحبوا ديروا pistache هكذا مرحي من الفوق وديروا ورده، تحبوا ديروا ورده بال pistache وزينوها. وهكذا كنت كملتهم، وهكذا مشروع ساهل ومربح وما تعياوش فيه بزاف. درت لها كيسات هذوك تاع les tartes parce que تجي ماشي عالية بزاف وهابطه. وهكذا راني كملتهم، وسناو part 2 نكمل لكم الوصفات.